السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا مرحبا. كثير يسأل كيف نحرك الخيل بالصوت، تمام؟ ويبغى يوصل لمرحلة اني خلاص اعطي الصوت للحصان يروح معي، ما يحتاج اضرب بطنه كأني جرادة، ولا يحتاج اني اجيب الكرباج اللي سجلت فيه، ومستحيل الحصان يبني علاقة معي وانا اضربه، مستحيل. حتى ترى دق المهاميز والامور، تخيل واحد بضلوعه كل شيء يضربك. فرق بين ان انا اخذ تنشل الحصان خفيف، فرق بين اني اسمع صوت التجويف ولا رجولي كلها ثنتين من واحد من 5 كيلو يشوفني. الموضوع ذا معليش، ما انت بفارس اذا تواصلك مع الحصان كذا ابدا. شغله تاخذ وتنشل الحصان اوكي، ما في مشكله انك تسوي له زي كذا بسبب انك جامع جسمك كله، بس بعد الاحلى والاحلى اني ياخذ فكر الحصان بالصوت. اوكي بالطقطقه او اقول له يلا، ممتاز. غير كذا ابدا احركه بجسمي، خلاص انا من اتحرك جسمي ياب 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 ياب، نفس فكرة اللي يجلس يصاقع ببطنه، ولكن انا تواصلت معاه بالصوت بجسمي. حتى لو بزيد بالسرعة ياب ممتاز، لو بزيد اكثر ممتاز، وكلها ما جاءت اي ضربة مني. وش الفرق؟ الفرق انه خلاص انا وياه متواصلين جسدي، خلاص جسدي مسكتي عليه ياب، راح معي الحصان. بعد احسن لو انا بنجرب، معلش بجلس اصاقع ببطنه كذا، هذا الحصان تضايق، لاحظ اذنه يبدا يسمع، مو بتركيزه تنشن، لا اذنيه تنزل نزول كامل، معناته الموضوع ذا يضايق. خصوصا لو سويت اجلس البطن كلها تختبص فوق بعض، لا وغير كذا بعد بعدين يصقل الحصان، بعدين يجيك يقول لك حصاني ليش يصقل، حصان ليش سيء، حصان ليش يوم ادخل عليه بغرفته يروح للزاويه. طبيعي يا اخي قاعد تسويه يغثه. يعني الحصان هنا بالحاله ذي اللي انا قاعد اسويه، ما اضرب بطنه واضربه في المهاميز واضربه في الكرباج، قاعد يهرب مو قاعد يطيع. الان قاعد يطيع، ولكن يوم اجلس اضرب هنا لا، خلاص هنا هروب. يعني بكره تطيح يحط رجله والعلى منك، لو متعلق انت فيه بيفر زياده لانه قاعد يشوفك شيء يخوف، وهذا مصيبه. ولكن الحصان خلاص استامنك، تطيح ما تطيح بيبقى هو بمكان. ليش؟ لانه مو قاعد يهرب منك وقاعد يطيعك في الموضوع. طيب احنا كيف نعلم خيلنا؟ الخيل العسيفه اللي من الصفر تبدا سهل تعليمها، بس تحتاج لك صبر. شلون؟ الموضوع كله بيصير مثلا انا هنا واقف الان، هذا عسيف، اروح في يمين صوت يا روح يلا يا ابوي ياب ياب، بعدين اول ما يروح ارخي كل حاجه واسكت كاني اقول له نعم هذا اللي انا ابغاه. بعد ابدا ازيد في الصوت واحرك يديني عشان يبدا ياخذ تنشن الحصان. اذا شفته اطاعني ممتاز، يروح هو يبدا يزيد واسكت، خلاص عشان الحصان يبدا يفهم. لان دائما اذا فهم الحصان انت وش تبغى وتكرر عليه يبدا يحفظ، ولكن تجلس تكرر عليه وانت شغاله من هنا وهذا الصوت وهذا مدري ايش، ما راح يحفظ. طيب هذه من ناحيه العسيف، اذا تعودت بتبدع بكره بالاحساس مره، من يوم ما تقدم يدينك وتعطيه رسمه جسمك انك تبغى انطلاقه كانك انت اللي تبغى تركض، على طول تلقى الحصان يعطيك تجاوب قوي. هذه النقطه. وراح تشوف حصانك يتطور لدرجه في الاحساس شيء ما تتخيل، حتى وانت واقف فجاه كذا كأن جاتك الكهرباء ولا ذعتك حصانك يطير معك ويروح. هذا هو المطلوب. طيب خيل تعلمت على الكرباج والمهاميز والامور هذه، شلون حنا نبغاها بالصوت؟ طيب انا بقول لكم مثلا حصان ذاك هذا كان ما يمشي الا بالكرباج، واضح اصلا من يوم ما تعطيه شيء من هنا ولا هنا ولا حاجه تلقاه تشوفه اول كان يغزل ولا ما يرضى. ولا ليش؟ لانه خلاص، او بعد ضربه البطن ذي هذه تغث الخيل، تغث الخيل. يا اخي انت فرق بين اني انا استخدم الحصان بالصوت بين استخدم الحصان بالضرب والقوه والامور ذي. انا عندي الحصان طايع وذكي وتركيزه عالي وقاعد يتعلم مع الوقت ويصير جدا فكره، وهذا خلاص صار ما يمشي بالضرب وهروب، ما يبغى شيء يغثه. طيب كيف انا اعلم الحصان ذا؟ انا خلاص حصاني هنا ممتاز، اسكت، احسنت احسنت، بطل بطل بطل. الوقوف العكس، من الصوت العالي للهدوء. اول ما يقف ارخي يدك، لا يحس في الشكيمة عشان يفهم ان هذا وقوف مع الصوت، والصوت العالي يعني ماشي ممتاز. طيب انا ابغى الحصان يبدا ياخذ سرعه اكثر. الان احنا ما صار نعطيه صوت، في 3 خطوات لازم تمشي عليها في التدريب.
وتربطها مع فكر الحصان عشان ياخذك على أهب الاستعداد والتجاوب وياخذك بشكل جدي. وش هي؟ 1 صوت، 2 تهديد، 3 تلمسه. ما نبي الضرب اللسع زي ما اضرب الان والكلام ذا، لا، ابغاه يحس انك بتعطيه بس ما سويتها لانه طاوعك. الدرجة الثالثة لا توصل لها ولا تزيدها الا اذا ما اعطاك وجه نهيا ولا اخذت التنشن حقه، وهي بكل بساطة كاني اخذ التنشن كذا. اي ترى انا عندي عقوبة لازم تطاوع، تمام؟ احسنت، ممتاز. طيب انا بعطيكم على انه ما راح معي بالصوت. مثلا بين ثانية تهديد اعطيه، تمام؟ لو نلاحظ اصلا من يوم ما اعطيت انا تهديد بعد الصوت اعطاني ترد سرعة اعلى. يعني مثلا شوف، طبعا هو بيروح الان بس انا ماسك له شوي، نبغى نشوف التهديد كيف تأثيره. ما اعطاني 3. لاحظ بدأ يحس يدي، خلاص بدأ يحس، مع انه ما يشوفه ولكن يحسه هنا، ها، وعارف ان في عقوبة لو ما سمع الكلام، ولكن ما بالعقوبة الإهانة، لا، انه عارف انه خلاص انا ما راح اتعاقب او يجيني شيء على جسمي الا اذا ما طاعت الكلام بكل بساطة. والشيء ذا يطور الحصان ويبدأ يعلمه. حتى الخيل في فطرتها بين عقوبة بين الاشياء هذه، فيجيك الحصان الفحل، الحصان الناشئ او الجديد او الغريب، فمن يوم ما يعضه او شيء المرة الثانية يطالع فيه الحصان اللي عض الحصان المعضوض، من يوم ما يطالع فيه ويصمع له تلقى ذاك يعطيه علامة الخضوع يفك فمه. ليش؟ عرف ان الوضع جدي. فلازم انا عشان الحصان يطيعني او غيره، هنا تختلف درجات القيادة. فالحصان الفحل الشخصية لازم قيادتي انا قوية، لازم يخضع الحصان تحتي. اللي اقل منه درجة قيادة تقل، وكل ما قل شخصية الجواد كل ما كان تحكمه فيه سهل، بس انا لازم اوصل للهرم عشان البقية يكونوا من عندي. نبغى نعطي صوت الان، نبغى نزيد، ممتاز. الان اعطاني الوضع تمام، خلاص ما احتاج لاي شيء، لا التهديد ولا للضرب او غيره، خلاص لانه اعطاني على الصوت، وهذا اللي انا ابغاه. نجرب مرة ثانية، ممتاز. جرب الان، يب ممتاز. ليش؟ لاني انا اتحدت الصوت مع التهديد اعطاني تجاوب اسرع. خلاص يركز بيدي. لو تركزون الان مثلا بعطيه صوتي عشان ابغاه يزيد اسرع، يب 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 يب، ممتاز، من غير لا ضرب ولا ضرب بطن ولا كرباج، قاعد يعطيني سرعات اعلى. طيب الان بنجرب التهديد او الاحساس بلغة الجسم. لاحظ ممتاز. الثنتين اعطاني تجاوب من احلى ما يكون، ممتاز. الثنتين اعطاني تجاوب احلى ما يكون. طيب نشوف ردة الفعل السريعة. مثلا انا عندي سريعة مع الحصان ابغاه يروح، بطل، ممتاز، حتى ما صرخت. وهذا دليل ان فكر الحصان موجود، بس نحتاج نمهله ونعطيه صبر وبصير عندي حصان ذكي. طيب نلاحظ الان ويدي تحت، شوف يدي تحت، ممتاز ممتاز. حتى الشكيمة صرت ما اسحبها بقوة. ليش؟ لأن عرف درجة الصوت من الأعلى للأسفل ترددات هادية وقاعد تنزل من العالي للأسفل، معناته أنا هدي سرعتي، الوضع بدأ يهدى. طيب لكن لو أعطيته صوت أقوى، ها ها يب، بدأ يستجيب، لأن أنا عندي حالة الآن من الصفر للأعلى، بدأ يطاوعني. طيب أنا كذلك نفس الطريقة أبغى أعطي صوت ولكن من دون صوت. شلون؟ جسمي أنا خلاص جدي واثق إن الحصان لازم يروح معايا الآن. حتى أصلا أنا جسمي بدأ يوم يمسك على الحصان، الحصان جاهز. ممتاز ممتاز. طيب احنا اعطينا علامة رسمة الجسم التقويسة والاشياء هذه، الحين بعطيه يدي فقط من غير علامة تقويسة الجسم. شوف الآن
ممتاز. بطل. خلاص الباقي فقط تواصل صوت. ممتاز. كل شيء مرتاح معه من أحسن ما يكون. فعشان نعلم الخيل انها تتبع الصوت من أحسن ما يكون، خلاص نبدأ نعلمها بالتدريج ونعطيها اللي تبغى، نعطيها ايش اللي تبغى. وش اللي تبغى؟ هي تبغى انك توضح لها الفكرة بأبسط الأمور، وبنفس الوقت الصبر. ايش الصبر. احسنت يا فتان، عفوا فاتن. ممتاز بطل. يعطيك العافية يا عبده. ان شاء الله الموضوع يكون واضح. 3 درجات فرق بين الثانية. 1 يدك صوتك، 2 معطاك التهديد، 3 نعطيه يعني زي ما نقول لسعة خفيفة ما هي بضرب مرة، عشان ناخذها تنشنة، ما ناخذها فلة ونجلس نضر، لأن الحصان بعدين بيخرب بيطفشك. من ترفع يدك يجلس يرفع راسه خوف من انك تخرب الموضوع، عفوا انك تضربه من الامور هذه. فلا تتحمس، سواه بالطريقة الصحيحة، بيجيك حصان ذكي مع الوقت بيعطيك اللي انت تبغاه. يعطيك العافية وحش بطل. شكرا عبده، ثانك يو، السلام عليكم.